هذا الكالم زاد باش يجي يا بنتي، بطا بزاف. نورمالمون دوك يجي يا الحاجة اسمحيلي. يا يما عليك يا بنتي كيفاش راكي تسعلي؟ كلمة واحدة ما قدرتيش تكمليها ضربك الريح ولا واشن؟ يا الحاجة عندي 15 يوم وانا هاك جربت قاعد الدواوات وما فاتونيش. احنا يا بنيتي من بكري هذو الصوالح تاع الدواوات وكاع كامل ما نستعملوهمش، نستعملو الحاجة الطبيعية الذي كنا نبراو صحاح، ماشي كيما نتوما كاع فراجيل تقولي كي الفرماج. شوفي دوك نعطيك وصفة طبيعية 100% ومجلبة للصغار وللكبار، للحساسية تاع الصدر وثاني للسعلة، ضربة وحدة راح تبراي منها تماما. ديري فيا مزيان يا خالتي الحاجة، كنت بديلي وصفة طبيعية، راني جربت كامل الدواوات ما دارولي والو، زادو هيجولي السعلة وخلوني هكاك مباصية. شوفي يا بنيتي هذه الوصفة راهي فعالة وتلقاي نتيجة ذمثم. النهار الاول كي تشربيها راح تحسي بسعلة بزاف، هي السعلة راهي تخرج ما تخافي ما والو. النهار الثاني راح تحسي بتحسن، والثالث تبراي بإذن الله تماما. شوفي نبدأ بسم الله. شدي بصلة مدورة ذيك الحمراء، نحي لها القشرة تاعها وغسليها، ورشقي لها القرنفل صاير داير، وديري لها 4 مغارف سكر ولا 5 على حسب حجم البصلة. ومن بعد خلي ذاك السكر يذوب في نار قليلة، كي يذوب ديري له الماء حتى يغطي ذيك البصلة وخليه يعقد بعقله. كي يعقد طفي عليه يولي كي السرو، طفي عليه ويولي لونه اسود كشوال اسود هكا غامق، طفي عليه وخليه يبرد وشربي مغرف في الصباح كي تنوضي وذكيت، ومغرف قبل ما ترقدي، وبيشبع عليك يا بنيتي. الله يعطيك الله يعطيك الصحة خالتي الحاجة، الله يعطيك الصحة. لا رحتوا نتوما تاع بكري راحت علينا يا خالتي الحاجة.